السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصباح كنت ندير لكم فيديو وللأسف تقطع وعاود قديته، ودابا غادي نكمل لكم الصباحي فين وصلنا. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نكملو. كنا وصلنا هنا الصباح، كنا من مورا الفيديو هذا غادي يتلاح، يعني قبل الفيديو يتلاح واحد الفيديو غادي يتلاح هذا الصفحة 70. هنا شرحنا الدرس ديال بوستيريورتي انتيريورتي و سيمultanéité. D'abord قال لكم à partir de situations diverses produit des énoncés dans lesquels tu exprimes la simultanéité puis la postériorité. يعني انت غتنتج او تصيب جمل اللي غادي يكونوا فيهم جوج احداث متزامنه او حدث اللي فيه لا بوستيريوريتي. اللي قلنا لا بوستيريوريتي هي حدث كيتبع حدث. اوكي، انا جيت مصيب جمل، تقدروا بحال هاد الابحاث تجبدوهم من جوجل ماشي مشكل. انا جيت مصيب جمل. جو ديفلوب. Il parle en regardant la télé. هو يتكلم في نفس الوقت يشاهد التلفاز. سيميلتانيتي، قلنا سيميلتانيتي هما جوج الأحداث تيكونوا في دقة واحدة في نفس الوقت وفي نفس الزمن. Il parle en regardant la télé. الجملة الثانية. Lorsque je faisais mes devoirs, mon frère jouait le ballon. من أنا كنت كندير الواجبات ديالي، الأخ ديالي كان كيلعب بالكرة. يعني هنا جوج الأحداث متزامنة. هنا après avoir réfléchi bien، من بعد ما فكرت مزيان، j'ai trouvé une solution، لقيت واحد الحل. من بعد ما فكرت مزيان لقيت واحد الحل اللي هو بوستيريوريتي. يعني هنا كتلاحظ بان حدث جا وراه حل. من بعد ما فكرت مزيان لقيت واحد الحل، يعني حدث وراء حدث بوستيريوريتي. هادشي اللي كاين في الصفحه 70. دابا غادي ندوزو للصفحه 71 ان شاء الله. وهذا هاد لاباج هاد لاباج هما اللي عطلوني بزاف، لان هاد لاباج 71 72 او 74 عندهم علاقه بالافلام. خصك تكون مفرج فيلم، وانا فيلمي سامع بيه ديال هاري بوتر وارتو مفرج فيهم. ولا شي تفرج فيلم غادي تطلب لي كل حلقه فيها ساعه وباش تشد لك وقت والفيلم طويل باش تعرف تجاوب على لي كيستيون. وراه ملك بنقل الصفحات وقلت لها بان المشاركين كيتضامنوا معايا، لي فان ديالو كيتضامنوا معايا كيساعدوني حتى انا غادي نحاول على الاقل نوجد لهم شي حاجه، واخا هاد القصص ما عندهم علاقه بالافلام شي مشكل. écoutez s'exprimer objectif raconter à partir d'une image. غادي نحكي من خلال هاد الصوره هادي. s'exprimer à partir d'une image d'un film. Dans le film, comment s'appelle cette jeune fille؟ في الفيلم اشنو سميت؟ اعتذر لنا تسمعوا دابا الضجيج ديال الدار بزاف لان حليت الباب. Dans le film, comment s'appelle cette jeune fille؟ في الفيلم اشنو كنسميو هاد البنت هادي. Où se trouve-t-elle؟ فين كاينه؟ que fait-elle؟ اشنو كدير؟ السؤال الثاني. L'occupation à laquelle elle se livre-t-elle habituelle dans la vie de tous les jours؟ واش هي الوظيفة ديال السحر اللي كانت كدير؟ يعني يوميا هي كدير السحر ولا لا؟ كودون اتيل، وشنو كان عندها؟ Que penses-tu des principaux personnages féminins dans les livres et films d'Harry Potter؟ ماذا تفكر او ماذا تعتقد في الشخصيات الانثويه ديال الكتب والقصص ديال افلام هاري بوتر؟ هاري بوتر واحد فيلم زوين ديال واحد الدري اللي عنده نظاظر ومعروف انه في عالم السحر والسحر بزاف الى اخره. فيلم زوين وشيق ممتع، تقدروا تفرجوا فيه في يوتيوب. كومبارلي افيك لوغ اومولوج ماسكولين، تقارنوا الفتيات اللي كاين بداك الفيلم مع الدراري اللي كاين بداك الفيلم. اوكي، هنا غادي ندوزو الصفحه 71، ندوزو هنا لي ريبونس. السؤال الاول تيقول لكم Cette jeune fille s'appelle Hermione Granger. هاد البنت هادي اللي كاين في الفيلم ديال هاري بوتر سميتها إرميون غرانجر، هذا هو الاسم الحقيقي ديالها. Elle se trouve au Scarce Grimoire. يعني كانت في واحد الدار، اللي هذيك الدار اللي كانوا كيديروا فيها السحر او كانوا كيتعلموا فيها السحر. لان هذا الفيلم هذا اصلا كيدير على واحد الجامعه ديال السحر اللي ناضوا واحد الدراري تيقراو مثلا بحال نقولوا مثلا نيفو باك كيتخرجوا منها وكيوليو كيديروا السحر الى اخره. دونك اي سو تروف او سكار غريمور، كانت هي في سكار غريمور واحد الدار. سيتين سورسيير، اشنو كدير او الوظيفه ديالها انها ساحره. سيتين سورسيير. اوكي، اعتذر كنحاول ندير باش نلوح هذا الفيديو هذا لان هذا يقدر يتعطل باش يتلاح عاد فيديو الاخر دونك يشدو لي نهار. الجواب ديال السؤال الثاني وي، يعني دائما هي كانت كدير السحر. لو دون كيلا اي، داكشي اللي كان عندها، كانت عندها واحد سميتها وينغارديون ليفيوزا. وينغارديون ليفيوزا. الجواب ديال السؤال الثالث. جو بونس دو سي بيرسوناج برينسيبو فيمينان، كنعتقد بان هاد الشخصيات الانثويه ديال الفيلم سون اوداسيوز، يعني شجاعات بزاف. اي بارفوا اي سون بيردي دون لور امور دو لا ماجي، بالمرات كيتوضروا في الحب ديالهم في لا ماجي اللي هو السحر.
والجواب ديال السؤال الثالث لا كومباريزون دي زومولوج. لاحظوا بان هذا السؤال هذا راه كاين فيه جوج الاسئله، السؤال الاول ها السؤال الثاني، راه من تبقاو تكتبوا ما تبقاوش تكتبوا، خاصكم تشوفوا السؤال وتكتبوا، حيت بالمره كندير فاصله ولا نقطه ما عرفتش ما تبقى تكتب. يعني قرا السؤال وشوف. هيا كومبار لي افيك لي زومولوج. هاي انا فين هاي لا كومباريزون هي المقارنه، فهمتوني؟ ديما ما تشوفوا كندير واحد الفصيل بحال هكا ولا واحد العلامه بحال هكا، عارف راه كل سؤال بوحدو. لا كومباريزون دي زومولوج اونتر لي دو سون، يعني بين الشخصيات ديال البنات ولاد فيلم هاري بوتر بغاب انهم بجوجهم شجاعين، كونفيون ثقه، اغويك يعني ابطال او بطلات، ترافايور كيخدموا بزاف، باسيون صبورين او صبورات، اي il ريزولف لور بروبليم افيك لا ماجي، كيحلوا المشاكل ديالهم فقط باداه السحر او بالسحر. هنا ندوزو الجزء الثاني سيكسبريمي ابارتير دو لافيش دان فيلم. هذه تطفى التليفون. هنا باقي ما قرش لكم هذه. Harry James Potter est le nom du personnage principal de la série littéraire Harry Potter écrite par l'écrivain J.K. Rowling. J.K. Rowling هي الكاتبة اللي نجات هذا الفيلم هذا وكتباتو. كي كونت 7 تيتر وعطاتو 7 الأجزاء. Signe particulier de Harry, cicatrice au front en forme d'éclair, porte des lunettes. يعني كان انه تيحلم واحد تيحمل واحد النظارات، كنعتذر كيحمل نظارات. ديسبوزيسيون ايطونونت بور لا ماجي اي لو سبور دو بودلار، يعني اللي كيلاقيو بهذاك السحر. لوكيديتش كيلكوزان دي زامي دو هاري بوتر، من بالاصدقاء ديال هاري بوتر كاين اغميون غرانجر اللي كاين في التصويره، كاين رونالد ويزلي، نيفيل لونديباس، جيني واسلي، لونا لوفغوت. راه لا تفرجوا الفيلم غادي تفهموا هادشي مزيان اللي قلت لكم. انا ما باش ندخل لكم التفاصيل لان ما باش نضيع الوقت على والو. ندوزو للسؤال الثاني. هنا الفيلم كيهضر على ارتور 3 بور برانسيس، واحد الفيلم كيهضر على عالمين بين عالم الانس وعالم الحيوانات، وفيلم تا هو صراحه زوين وقصه زوينه. لي لو ريزومي دان فيلم، قراو الخير ديال هاد الفيلم. مالتازار لو مودي ا ريوسي سو ايسي دون لو موند ديزون. مالتازار يعني اللعين او الشرير قدر يدخل في واحد نجح يدخل في واحد العالم ديال الانس. il veut former une armée de géants pour devenir roi. بغى يحاول انه يصيب واحد المملكه ديال العمالقه، يعني حيوانات العمالقه، باش يكون هو الملك. Seul Arthur peut le contrer mais il est toujours bloqué dans le monde des Minimoys. اعتذر نسيت الباب. اعتذر عن هذا الضجيج المؤقت. اني قلنا ارتور هو الوحيد اللي يقدر انه يواجهو يكون ضده. Dans le monde des Minimoys, il ne peut reprendre sa taille habituelle. Il peut cependant compter sur l'aide وكان كيعول على سيلينيا واحد الشخصية une princesse واحد الأميرة جميلة d'un caractère fort عندها شخصيات قوية اكي سي سباط وكانت كتضارب معاه. إلا تفرجت الفيلم غادي تفهمو أكثر، فهمتوني؟ هنا عطيت لكم التلخيص داكشي اللي كاين شرحتو لكم. دابا ريبون او كيستيون سويفونت، نجاوب على هاد الأسئلة التالية. كي لوتور دو فيلم؟ فيما تشوفوا هاد لوتور هو الكاتب ديما كيكون في اخر النص، ها هو لوك بيسون. لوك بيسون تيكون هنا ولا هنا، المهم هنا راه كاين ها لوك بيسون، هذا هو لوتور دو فيلم. دو كيل جون دو فيلم ساجيتيل؟ اش من نوع ديال الفيلم، علاش كيهضر؟ كو سيبوز لو تيتر دارتور 3 ماذا يمثل لنا العنوان ارتور 3؟ كاين موند سون طونغير، شنو هما العالمين، كاين جوج ديال العالمين ديال الحرب اللي في هذا الفيلم، شنو هما؟ اوكي ندوزو لي ريبونس اللي شحال وانا كنقلب عليهم بزاف باش لقيتهم في الانترنت. جواب ديال السؤال الاول جوج لوتور دو فيلم اي لوك بيسون، الكاتب ديال الفيلم اللي هو لوك بيسون. والجواب ديال بي ساجي داكسيون، نقدروا نقولوا انه عباره عن فيلم ديال اكسيون قتال او فانتاستيك، شي حاجه اللي رائعه او دغول عجيبه، تقدروا ديروا اي حاجه، فهمتوني؟ لان فاش تفرجوا في فيلم غادي تفهموا مزيان اش كيهضر والاحداث بزاف ديال الحوايج. لو تيتر سيبوز كارتور 3 الى سويت، العنوان كيبين لنا بان ارتور 3 هو تتمه ديال الجزء الاول والثاني. ورابعا لي موند سون طونغير ارتور اي مينيمويز، العالمين اللي كانوا مضاربين بيناتهم، كاين ديال العالم ارتور ديال الانس ومينيمويز هما الوحوش. اوكي هنا السؤال 3 ما درتوش اللي هو هذا.
قالك الي ديزانفورماسيون سي دو دو لافيش، من خلال المعلومات وهاد الصورة هادي. Imagine l'histoire de la guerre des deux mondes en intervenant les passages manquants du scénario. نصيبو حنا واحد القصة نتخيلوها بين هذاك العالم الإنس وعالم ديال المخلوقات الغريبة. أرثur va-t-il trouver sa taille habituelle؟ أرثur لقى لا طاي المناسبة. وكيفاش واش سيلينا عاوناتو، وكيفاش كانت الحرب الى اخره، شكون اللي ربح، هادشي كله ممكنش نجاوب عليه، خصني نكون انا مفرج في الفيلم بصراحه. دونك انا ممكنش نجي ونعطيك شي حاجه نخربق عليك. الا باقي ما وصلتوش لهاد الدرس، سي اليوتيوب كتب ارثur 3 بيغ برانسيس ولا في جوجل تفرج وراه غادي تفهم. اما باش نجي نعطيك انا شي حاجه اللي ما قاريش اصلا، ما عارف كاع شكون اللي ربح شكون اللي خسر، اسمح لي كنعرف. لهذا نقصت لكم هاد التمرين هذا. ندوزو دابا الصفحة 72. السلام عليكم من جديد، توقف لي الفيديو، غادي نلاقي الفيديو مع الفيديو الاخر وغادي نلوح الفيديو. écrire un texte narratif à partir d'une affiche. نكتبوا واحد التكست سري من خلال لافيش، يعني هذه هي الصورة لافيش. السلام عليكم، عاودت لكم من جديد المرة الثالثة توقف لي الفيديو كنتهضر. Passeport pour l'aventure, le 5 de la victoire pour tous. va jusqu'au bout de ton rêve. يعني قالك سير القمة باش توصل، باش تحقق الحلم ديالك. لا مونطاني اوفر سون ديكور. هنا كتلاحظ بان الصورة كاين 3 الناس طلعوا للقمة ديال الجبل وفرحانين ومحتفلين بالنصر ديالهم. يعني هنا سؤال تيقول لكم quels sont les éléments qui composent cette affiche؟ ما هي العناصر اللي تكون هاد لافيش؟ وديجا قرينا شنو تكون لافيش، كاين الصورة وكاين التكست وكاين ليماج. و سي سيتو لا سين، فين واقع هادشي؟ كتلاحظ بان كاين الجبل. كوفون البيرسوناج اشنو كيديروا؟ ديكريلي وصفهم. اليا دو سلوغون، يعني كاين جوج العناوين، كاين هاد العنوان وكاين هذا. كاين ميساج فوتيل كومونيكي، شنو بغا يوصلني داك الميساج؟ اس اون داكور افيك لو تيم دو لا فوتو، واش جا مناسب مع الصوره ديال الجبل؟ جوستيفي تا ريبونس، علل الجواب ديالك. Cette affiche présente ce qui pourrait être la situation finale d'un récit. قال لكم هاد الصورة كتبين بأن هي المرحلة النهائية ديال داكشي اللي وقع. Imagine le début de ce récit et les péripéties qui conduisent à cette situation finale. نتخيل البداية ديال هاد الحكي والأحداث نتا الآخر. دوزونا لي ريبونس داكشي اللي خرج هنا. هاو الصفحة 72. لي زيليمون كي كومبوز سيت افيش، العناصر تكونوا هاد الصورة سون ليماج اي لو تكست، يعني ليماج الصورة العنوان ولا النص. لا سين سي سيتي دون زي مونطاني، القصة وقعت في الجبل دون زي مونطاني. لي بيرسوناج اون اسكالادي لا مونطاني، شنو كانوا كيديروا الشخصيات؟ انهم تسلقوا الجبال او الجبل. اس سون كونطون، كانوا فرحانين بارلو فيكتوار بالانتصار ديالهم. شاكان اكوتي دو لوتر، كل واحد كان مع حدا الاخر. il partage avec lui la joie، كان كيتشارك مع الفرحه. اون تنون سما اون هو، وكانوا هازين يديهم الفوق. السؤال الرابع، لو ميساج كيل فو دير، داك الميساج بغا يقول لينا فيز طون اوبجيكتيف، يعني تحدد الهدف ديالك بور لو رياليزي باش تحققو. الي جيسكو بو، تمشي حتى للقمه، رياليزي نوت ريف، خصك تمشي حتى للقمه باش نحققو الحلم ديالنا. وناوي نعم الكونفيان لو تيم، كيناسب مع هادشي لو تيم دو لا فوتو، يعني هاد الصوره هادي ديال الجبل كيناسب مع الانتصار، ماشي باغي يقصدو. اوكي، بالنسبه لنا هذا ما درتوش. وهنا قال لكم اوبسيرف لافيش انتيتولي ار اوريون باج 67، مشي صفحه 67. Quel moyen utiliser-t-on pour acheminer le courrier dans le passé؟ شنو هي الوسيله كنا كنستقبلوا بها الرسائل في الماضي؟ et aujourd'hui دابا quel est le moyen le plus utilisé et le plus rapide؟ ودابا شنو الوسيله اللي كنستقبلوا بها الرسائل الاسرع؟ entre ces deux périodes، من خلال هاد جوج مراحل. d'autres moyens ont été utilisés، واش كاينين شي وسائل وحده اخرى كنا كنستقبلوا بهم الرسائل؟ بوغسو على هادشي في دي ريشيرش، سيدي الابحاث ديالك وقلب في الانترنت من شحال هادي لدابا شنو من الوسائل كنا كنتوصل بهم. يعني كانت الطياره، كان هذاك لو كولومب، هذاك الحمام كيصنع الرساله، كانت البوسطه، كاينين المكاتب اللي كيصيفطوا لينا، يعني بزاف وبزاف الى اخره. هادشي نتوما اللي غادي تبحثوا فيه
ولكن غادي نجاوبكم على هاد الاول والثاني. بالنسبه للسؤال الاول، لو مويان يوتيليزي بوغ اشميني لو كوريي دون لو باسي، الوسيله استعملنا باش نستقبلوا الرساله في بوغ اشميني كوريي دون لو باس في الماضي كان لو كولومب وهذاك العصفور. اي اجوردي لافيون دابا الطياره. اوتر مويان وسائل اخرى كنستقبلوا بها الرسائل ولا كتوصلنا الرساله يعني البريه من دوله لدوله. كاين لا بوستيال بوسطا بيك دو كغون طاي، واحد النوع ديال الادارات كيصيفطوا الرسائل. كان لاجون دو تري تري بوتي فورما، هذا النوع ديال الادارات. وكان التليفون بحال تقول مثلا سكانير، يعني انت هنا في مراكش كتهضر مع شي واحد في الرباط كتصيفط لي واحد الرساله من ماشي سكانير، واحد الاداه باش نتفكر. كاين الفاكس، يعني كتمشي لشي سيبر ولا شي اداره كتقول معاه فاكم بغيت نصيفط هاد البريه من مراكش للرباط لا من كذا في الفاكس. وهذاك الفاكس هو تليفون بحال كتقول الو ديال المكالمه. هو التليفون تيكون في الاداره، كدير الرقم ديال السيد اللي كاين في الاداره، مثلا الرقم ديال السيد اللي كاين في الرباط 67 12 12 مثلا انت في مراكش، كتمشي لشي فاكس هنا كدير 67 12 12 كتصيفط البريه ديالك وكتوصلو في التليفون وكيجبدها هو من البوسطه. كاين بزاف ديال المراحل. اوكي هادشي اللي كاين. وسمحوا لي كيتقطع الفيديو كل مره لان لي سباس مابقاش عندي في التليفون، خصني نحاول نتنسالي ونقص هاد لي سباس وغادي نكمل لكم ان شاء الله. اوكي